انا يا سيدنا اساسا من امبارحه ما بعرف شو صار. كذاب، t'es un menteur، ورح تعترف بكل شيء غصبا عنك. والله العظيم يا سيدي ما صار هيك شيء، اصلا ما مصلحتي معكم. انت مصلحتك معنا يا سيدي، مش انت مصلحتك، انت مصلحتك مع المصاري بس، مش يا سيدي بوس ايدك يا خلص يا سيدي بوس ايدك، صدقني ما صار هيك شيء. لا انت فكرك نحن بنأمن لك؟ نحن عم نأمن لك ورح تعترف بكل شيء. شيء ما بقيت عم تسمع يا سيدي، بوس رجلك. عم تسمع رجلك يا سيدي، بوس رجلك ريان يا سيدي، مشان الله يا سيدي، مشان الله يا سيدي، مشان الله يا سيدي. حضر على الحبس يا سيدي، بوس ايدك يا سيدي، مش خدوا على الحبس، خليه يتربى. خلص ولا يا سيدي، مشان الله يا سيدي. واطي. خير خالد، خذوا بالكم شباب، نزلوا سلاحكم. خير خالد، شوفي معاه. هلا بتعرف سطيف.